السلام عليكم. أهلا وسهلا بكم في الحلقة الثالثة من سلسلة ما لا يعرفه المسيحيون عن الكتاب المقدس. مع الأسف صورت نفس الفيديو ده من يومين، وبعد التصوير فوجئت إن الصوت فيه مشكلة لأن المايك عندي بيحتضر، فلازم أشتري مايك جديد إن شاء الله قريب. على العموم، في الحلقة الأولى تحدثت عن ضياع أصول الكتاب المقدس وعن وجود فاصل زمني كبير بين الأصول وبين المخطوطات الحالية. وفي الحلقة الثانية تحدثت عن اختلاف المخطوطات، وإن مفيش مخطوطتين للكتاب المقدس متطابقتين، وإن المخطوطات الموجودة مليئة بالأخطاء من كل نوع، مما يفقدنا الثقة في موثوقية هذه المخطوطات، وبالتالي نفقد الثقة في موثوقية الكتاب المقدس نفسه. اليوم إن شاء الله سنتحدث عن الأسفار القانونية أو المقدسة. غالبية المسيحيين يعتقدون أن الكتاب المقدس لا خلاف حوله عند كل المسيحيين، وأن جميع المسيحيين يؤمنون بنفس الكتاب، وهذا غير صحيح، لأن حتى بدون الدخول في تفاصيل النصوص سنجد أن الأسفار مختلف حولها، بعضهم يقدس أسفار لا يقدسها الآخرون وهكذا. لذلك سنتكلم في نقطتين في هذه الحلقة. النقطة الأولى اختلاف أسفار الآباء الأوائل عن الأسفار الحالية. النقطة الثانية اختلاف المسيحيين اليوم حول الأسفار المقدسة. وفي نهاية الحلقة هطرح بعض الأسئلة على المسيحيين وسأنتظر الإجابة، فتابعوا الفيديو للنهاية. قبل ما ندخل في الموضوع اشتركوا في القناة عشان خلاص باقي حاجة بسيطة ونوصل لربع مليون. متخيل؟ ربع مليون، أنا شخصيا مش متخيل. المهم، أول نقطة هي اختلاف أسفار الآباء الأوائل عن الأسفار الحالية. الاختلاف حول تحديد الأسفار اختلاف موجود منذ القرون الأولى للمسيحية، فتجد كل أب من الآباء الأوائل عنده قائمة أسفار غير اللي بيؤمن بها الأب الآخر، فكان الموضوع يخضع لاجتهاد كل واحد منهم. على سبيل المثال قديس الكنيسة أثناسيوس، وهو أهم الآباء على مر التاريخ. ما بقولش من أهم، لا، هو أهم الآباء على مر التاريخ. كانت قائمة الأسفار المقدسة عنده لا تضم سفر استير. كذلك الأسقف ميلتو، أسقف ساردس اللي عاش في القرن الثاني الميلادي. طبعا أنت ممكن ما تكونش عارف إيه ساردس دي. ساردس دي هي حاليا مدينة سرت في ليبيا. قائمة الأسفار عند ميلتو كانت مختلفة عن الأسفار الحالية. يحكي لنا يوسابيوس القيصري في كتابه تاريخ الكنيسة عن قائمة ميلتو، فيقول إن شخص اسمه أنيسيموس أرسل رسالة للأسقف ميلتو يطلب منه معرفة قائمة الأسفار المقدسة. فالأسقف ميلتو سافر من ليبيا لفلسطين خصيصا من أجل الحصول على قائمة دقيقة بأسماء الأسفار. واضح ان مجرد معرفة قائمة الأسفار كان أمر صعب جدا، فما بالكم بالنصوص الموجودة داخل الأسفار. بنتكلم عن أسقف، يعني مش شخص عادي. المهم انه سافر من ساردس إلى فلسطين ليحضر قائمة دقيقة بأسماء الأسفار، وكانت المفاجأة ان قائمة ميلتو خالية من سفر استير. إيه حكاية سفر استير؟ وأيضا قديس الكنيسة هيبوليتس الروماني اللي عاش في القرن الثاني والثالث الميلادي، كانت قائمة الأسفار عنده مختلفة عن الأسفار الحالية، فلم يؤمن بالرسالة إلى العبرانيين ولا رسالة بطرس الثانية ولا برسالة يوحنا الثالثة ولا برسالة يهوذا، وربما لو عاش كمان يومين كان ممكن ينكر باقي الأسفار. أيضا كيرلس الأورشليمي اللي عاش في القرن الرابع الميلادي لم يكن يؤمن برؤيا يوحنا. فيبدو بوضوح كما رأينا إن أمر الخلاف في الأسفار المقدسة هو أمر فرض نفسه على الكنيسة الأولى، حتى إن الآباء الأوائل أنفسهم لم يجتمعوا فيما بينهم على كتاب واحد، فما بالكم باختلافهم مع الهراطقة. ممكن تقول إن الخلافات دي كانت زمان وملهاش وجود دلوقتي. أحب أقول لك إن ده مش صحيح، وهذا يأخذنا للنقطة الثانية. هل المسيحيون متفقون حول أسفار الكتاب المقدس؟ لا يجتمع النصارى اليوم على كتاب مقدس واحد، فالكنيسة الأرثوذكسية تؤمن بأسفار لا يؤمن بها البروتستانت، والكنيسة الأثيوبية تؤمن بأسفار لا تؤمن بها بقية الكنائس. موسوعة الخادم القبطي في الجزء الثاني ألف مادة لاهوت مقارن صفحة 95 بتقول عن البروتستانت:
هم لا يؤمنون ببعض أسفار الكتاب المقدس، لذلك حذفوا ما لم يؤمنوا به من العهد القديم، وهي أسفار طوبيا ويهوديت والمكابين الأول والثاني ويشوع بن سيراخ ونبوءة باروخ وتتمة سفر استير وسفر الحكمة لسليمان الحكيم وتتمة سفر دانيال وقصة سوسنة. وهذه كلها هي الأسفار القانونية الثانية التي نؤمن بها نحن الأرثوذكس، وأيضا الكاثوليك يؤمنون بها. لو ما تعرفش موسوعة الخادم القبطي فأنت أكيد عارف البابا شنودة، وهو قال نفس الكلام ده في اللاهوت المقارن الجزء الأول صفحة 15. يعني الأرثوذكس والكاثوليك عندهم 73 سفر، لكن البروتستانت عندهم 66 سفر. فإيه الحكاية؟ رايحين الملكوت ولا مش رايحين؟ أما الكنيسة الأثيوبية فكذلك تؤمن بكتاب مقدس تختلف أسفاره عن أسفار الكنائس الأخرى، وتشهد بذلك دائرة المعارف الكتابية، حيث تقول: يتكون الكتاب المقدس الحبشي من 46 سفرا في العهد القديم و35 سفرا في العهد الجديد. فعلاوة على الأسفار القانونية المعترف بها، فإنهم يقبلون راعي هرماس وقانونية المجامع ورسائل كليمندس والمكابيين وطوبيا ويهوديت والحكمة ويشوع بن سيراخ وباروخ وأسفار إسدارس الأربعة وصعود إشعيا وسفر آدم ويسوع بن جوريون وأخنوخ واليوبيل. ما شاء الله، شيء جميل جدا. الخلاصة حتى لا أطيل عليكم، الكتاب المقدس مختلف حول أسفاره منذ القرون الأولى للمسيحية وحتى الآن، وكل هذا لأنه لا توجد قاعدة محددة لتحديد الأسفار، فالمسألة اجتهادية وحسب تقدير كل شخص. والسؤال الآن: هل يمكن لبعض المسيحيين اليوم أن ينكروا بعض الأسفار كما أنكرها الآباء الأوائل؟ ولو فعلوا فما مصيرهم؟ هل ستحرمهم الكنيسة أم سيظلوا مسيحيين؟ هل الإيمان بكل الأسفار شيء مهم وضروري أصلا؟ ولا عادي مش مهم؟ طيب إذا كنت أرثوذكسي أو كاثوليكي، فما مصير البروتستانت الذين ينكرون 7 أسفار تؤمن أنها مقدسة؟ وإذا كنت بروتستانتي، فما مصير الأرثوذكس والكاثوليك الذين يضيفون 7 أسفار للكتاب المقدس؟ كيف نثق في الكتاب المقدس والآباء أنفسهم لم يتفقوا حول الأسفار؟ فكروا في هذه الأسئلة جيدا، وانتظرونا في الحلقة الرابعة إن شاء الله. إذا استفدتم من الفيديو اضغطوا لايك وانشروا بين المهتمين، واشتركوا في القناة لتصلكم الفيديوهات الجديدة باستمرار. ولو حابين تدعموا القناة عشان نستمر ونتطور ونشتري أدوات أفضل للتصوير، فده ممكن من خلال باتريون والباي بال، والروابط في وصف الفيديو. ولا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.